مشات لاكادير، مشات للشينوا، مشات لتايلاند، مشات لعبات في الرمله، في البحر، في السهول، في الهضاب. الجمهور ديال الرجاء كيمشي. هذا هو الفرق بين فرقه وفرقه. فالجمهور ديال الرجاء شفنا البارح 20 ولا 25 كانت في ال terrain وكلها فرحانة بالجمهور. اكادير كل لعبوا في العيون غيعمروا ال terrain. هذا هو الفرق بين جمهور وسط اسبوع وبزاف ديال الامور. Alors جمهور الرجاء البارح مشى احتفل مع راسو. بزاف ديال المشاكل اللي وقعوا مورا المقابله، اللي كانوا parmi هاد الجماهير، جماهير الرجاء، اللي تضرب، اللي هرسوا ليه طوموبيلتو، اللي تقول وهذا الشيء. وشكون هما هادو؟ دابا هذا هو. دابا باش نكون انا شوف وجده. كل واحد الحاج، كل واحد عنده التفسير ديالو، كل واحد عنده القراءة ديالو. عادل، لا، باش نكونوا منطقيين، الواقع هو بانك الجمهور ديال وجده، انا بالنسبة لي ما كانش جمهور، الجمهور ديال وجده ووجده راه الرجاء وعمروا وجده كلها. Voilà، وما وقع والو. ما وقع والو. لا، وجده طاحت في الماتش اللي لعبت مع الرجاء في وجده. في وجده. وجده. اذا الجماهير ديال وجده tranquille، ما عندهمش. Mais كاينين بعض المجرمين، بعض الناس اللي الهدف ديالهم هو يديروا البلباله ويديروا المشاكل في الزنقه. فاش تشجع حجره كبيرة بحال دابا الزرهوني مسكين، مرتو ولدو في الطوموبيل، واحد الحجرة في الطوموبيل. صاحبي على رجاوي غادي يضرب الزرهوني؟ ما يمكنش. يلا حنا نتكلموا كاع ديال الرجاويين، تصاور ديال الجماهير ديالهم، شي واحد راه ضربوها صاحبي بجنويه ليدو. علاش ما لناش كاين ال agressage؟ Mais bon، كنظن بان الامن غيدير الخدمة ديالو. كاين بلاغ ديال شدوا شي 20 واحد. 16 واحد. فاش كنكونوا خارج الملعب هذا هو المشكل. فاش كنكونوا خارج الملعب هذوك مجرمين، لان كتشير بحجره كبيرة تقدر تقتل واحد. اذا انت مجرم خصك الحبس، صافي سالينا، ما نبقاوش نكثروا لها. قال لك سيدي، قال لك جمهور رجاء كبير على جماهير مغربيه، جمهور العسكري غادي غير شوية في اكادير. شوف، كل الظروف ديالو كله. حنا الجمهور تجي جمهور كبير وعندهم جمهور تا هما عندهم جماهير. شوف، الجماهير خاص تكون عادل، خاص يكون الاحترام بين الجماهير. شوف، حتى واحد، شوف. ما هذا واقع. لا، واقع، لا. انا كنقول لك الاحترام جمهور الرجاء. Oui. فاش كيديبلاصا يديبلاصا ب 20 30,000. انا كان الجمهور بحال مثلا ديال الجيش كيديبلاصا ب 5000 وانا كنديبلاصا ب 25000 ولا 20000 ولا اكثر منه، هذه ماشي تعطيني الحق باش نعاير الجمهور. لا. لا لا، انا ما عنديش الحق نبدا نتكلم على الجمهور اخر. انا نتكلم على الجمهور ديالي، والجمهور ديالي نبغي يتفرج وما يديرش شي حاجة اللي هي هذيك ويمشي يتبع فرقته. ولكن باش نبدا نتكلم انا محب ديال الفريق ونبدا نتكلم على محب ديال فريق اخر. كل واحد يحترم الفرقة ديالو. خصو يحترم، هذا الاحترام خصو يكون متبادل. هذاك الشيء اللي كاين. وغادي نتلاقاو دابا في المقابلة النهائيه. خص بنادم من الان يحضر، يقول لك انا بالنسبة لي الجمهور غادي نمشي نشجع فرقتي، الاخر كيمشي يشجع فرقته، والامور هذه راه هي اللي دابا اللي شفناها. حنا كنتفرجوا في Coupe d'Europe دابا السي عادل، هما المقابلات دابا حنا قدامنا الجماهير كتشوف. بالنسبة لي الملاعب ملي بدات هاد la coupe والملاعب 100% عامره، الجماهير جات من تقريبا الدول كلها اللي مشاركه، وعاد زيد بعض الدول اللي ما مشاركاش كيجيو الجماهير ديالها، كيجيو بعض المحبين. دابا واش شفتي شي حاجة اللي عندها شي حاجة كتحس بها ملي كيسال المقابله؟ كتشوف العناق ما بين اللاعبين، كتشوف احترام. هذا Voilà niveau اخر. Voilà، لا لا، حيت عقلية اخرى. لا، حيت حنا الا بغينا حتى المنتخبات، الجماهير ديال المنتخبات كتكون يعني استثنائيه. هادشي في ال terrain زوين، ولكن فاش كتهبط للشوارع في الالمان كتلقى هادو مضاربين مع هادو والصربيين طايفين مع النكالز. ولكن ما كيديروش huis clos يجريو عليهم. لا، شوف، الجمهور فاش كتكون في ال terrain شيء، فاش كتكون في الزنقة شيء اخر. الزنقة الحبس. الحبس. الجمهور فاش كيكون في ال terrain huis clos. Huis clos. كاين فرق. في ال terrain oui، كلشي كيشجع الفريق ديالو، المنتخب ديالو، سالينا. ولكن في الزنقة راه شفنا الكوارث اللي وقع في الالمان، لا تنظيميا ولا جماعة ولا واش واقع في المدينه. Mais bon، خير فيما اختاره الله، الحمد لله. الامور البارح. قال لك تحية لكم من مونريال. جمهور رجاء جمهور كبير، خاص الاندية المغربية يكون عندها جماهير باش المستوى ديال اللاعبين يزيد. وهذا الشيء اللي كيقول الحاج العام كامل، كره بلا جمهور بحال الماكلة بلا ملحه، كتجيك باسله ما فيها حتى شي مذاق. خويا عادل، كيف جاك الدرع الذهبي اللي عطات البارح العصبة للرجاء؟ شوف. انا نشرح لك هذه القضيه. الله، شوف، هو هذا الدرع الذهبي اللي كتهضروا عليه ولا اللي كيهضر عليه الجمهور، هذا لقب اللي الجمهور كيعطيه لفرقته، حيت دابا الجمهور ديال الرجاء الفرقة ديالو هذا العام ما خسرت حتى ماتش. شوف شحال من ماتش بطوله، 30 ماتش بطوله، وشوف شحال من ماتش في كاس العرش، ما خسروا حتى شي مقابله. بالنسبة لهم هاد الدرع كيقولوا راه ذهبي، اما الواقع راه ما كاين حتى شي حاجة سميتها ذهبي. كاين درع اللي خداتو الرجاء هو اللي خداتو الوداد، هو اللي خداتو الجيش، هو اللي خداتو طنجه، هو اللي خداتو تطوان. درع la même chose. الناس في العصبة ولا في الجامعة كيعطيو درع واحد بقيمة واحده، 350 مليون، ودرع ذهبي، فضي، نحاسي. وهذا هضره ديال الجمهور كيبغي يعطي القيمة لهذاك الدرع اللي ربحو. اما راه بحال هذاك ديال هذا العام، بحال ديال العام اللي فات، بحال ديال العام الجاي، بحال اللي غيكون العام الجاي هو 600، غادي تولي اللي غيدير بطوله 600. حتى 600 عادي ما داير والو باش تكون واقع. هي 600، فاش كتجي تشوف ال deuxième وال troisième راه كتجي في واحد 3 المليار الحاج مجموع الجوائز. اي، ولكن هادشي كلشي ما داير والو. مروان، سلام خويا العماري، راك غايه، مبروك البطوله. غايه، اخ غاية فين مشى؟ شبيبة القبيل. الشبيبه. الشبيبه، وتا حنا غاية اخويا. مرحبا مرحبا خويا، ياك ما مروان هذا الحاج متنكر، يديرها مروان يديرها. واخا سيدي، قال لك شنو الراي ديالكم في زينباور؟ زينباور زعما المجيء ديالو كيتحسب البودريقه، لان زينباور في العشرات الماتشات الاولين الجمهور والمنخرطين والمكتب كلشي ناض حيح على بودريقه وقال لي خصو يمشي في حاله، ولكن بودريقه قال لهم لا، ما غيمشيش في حاله، غيبقى. وها النتيجه، mais وفر ليه الظروف، جاب ليه فرقه، جاب ليه لعابه، جاب ليه فرقه ديال بصح، لعابه حريفيه، وخلى ليه الوقت وعطاه الثقة ودار دار staff، ماشي غير مدرب، staff كله في مستوى، والنتيجة هي بطوله. بودريقه راه فين ما كيجي الراجل العام الاول كيدير ازدواجي. والله اعلم، الجيش تقدر هذا العام الكبرياء شوية ديالهم يخليهم يديروا ماتش كبير في ال finale، mais 2013 فاش جا دار الازدواجيه، هذا العام ها هو دا البطوله، حيدها الجيش عاوتاني في 2013 la même chose، copier-coller، ها هو عاوتاني finale. نشوفوا هذا ال finale كي غيدوز، نتمناو يكون finale كبير. حاولوا الجماهير الراجا والجماهير الجيش يبعدوا من المشاكل ويديوها غير في التشجيع ديال الفريق ديالهم والحسابات. راه ما عندهمش اختيار اخر هادي. راه اللي كيعتقد بانه باغي يدير شي حاجة ماشي في الاطار ديال الكره راه ما خاطئ، غلط. كتبقى الرجاء، كتبقى الجيش، يعني التاريخ بالكرة باللاعبين. بغا واحد الكلمة على المدرب السعيد، يعني بالطبع المدرب كيف قلت عادل كيتحسب، المدرب دائما كيمشي مع النتائج، المدرب كيمشي مع نتائجه السلبية ماشي سلبيه. وكان واحد الوقت كانت شوية ديال التعادلات، كانت شوية مأثره، وكيف قلتي الرئيس تشبت بالمدرب، يعني مسالة عادية. اللي كيبقى هو يعني ملي كتشوف عقلية ديال المدرب surtout مع الفريق ديالو، حنا كنشوفوها يعني ملي كيبدا يتكلم مع اللاعبين ولا ردة الفعل ديالو ملي كتكون، كيبان لك بانه مدرب يعني هذاك الحماس وهذاك. وتا بالنسبة للاعبين ملي كتشوف ديك التغييرات اللي كدار، ما كاينش عنده شي مشكل مطروح لاي لاعب واي اسم ملي كيخرجوا، ما كتشوفش ردة الفعل سلبية من شي لاعب. اذا بالنسبة لي انا حتى خارج الملعب ولا في التدريب عنده واحد قيمة عند اللاعبين، وبان بانه شو ملي في خلال المقابلات اللي كتكون، ملي كتسال المقابلات كيكون ذاك العناق ما بين اللاعبين هو، وكتشوف حتى بالنسبة للاعبين ملي كيدير التغييرات كيف قلت وفي اي وقت وفي اي. كاين بعض اللاعبين اللي كيدخلوا كيدخلهم كبدلاء وكيدخلوا وكيعاود يخرجهم، هذه واخا كتبان لي انا شوية غريبة الامور، ولكن ما كانتش رده الفعل ديال اللاعبين.